كاميرا cachée، خلع الغاشي، chanteur lâché، acteur مغاشي. Caméra cachée، خلع الغاشي، chanteur lâché، acteur مغاشي. مرحبا بك مسيو مغني رفيق. حنا لينا الشرف انه جبناك لعندنا لهنايا باش نديرو un petit interview. المغني رفيق مغني كان في إحدى الحفلات الشروق تيفي، احنا جبناه لحوار، تبعوا واش صار. مغني رفيق، نعم. تكون normalement تكون في مغنيه؟ لا لا، تكون في الجزائر هنا. في الجزائر العاصمة. من المغنية، اسمي المغني، اسمي المغني. انا مغني. قالوا لي مغنيه. لا لا، اسمي المغني. اسمه رفيق مغني. رفيق مغني من صيفي دورتها انا دوك مغنيه. ما على باليش انا، قالوا لي يسكن في مغنيه، قلت له نكملوا. مرحبا بك مسيو مغني رفيق معنا. الله يحفظك. وحنا لينا شرف كبير انه جبناك لعندنا باش نديروا un petit interview. يا خو نحيدك من الجهة، راك تترعد بيك خو، نحيدك من الجهة. خليه مسكين هاك وخلعته هاتو ثانيك يا خو، c'est normal. قال لك جديد هو ثانيك يا خو، كنت انا خلعته، كسرته انت يا خو، كسرته انت اللي خلعه، لا انت اللي داير له الخلعة، السيد مسكين. لو فهموني واش تقولوا لي نهضر يا خو. ما نديرو حتى حاجة، حنا نخدموا. انا شفت الترعد ماهوش راني ترعد ما والو، انا جديد يا خو مسكين. جديد. انا على بالكم بلي انني جديد apprenti، normal راكم ديروا لي هكذا، normalement. حطمتوه يا خو. défendi عليه يا خو. عاود عاود عاود. ماشي parce que يديروا بالعاني، والله غير يديروا بالعاني. ما تزعلش. والله غير يديروا بالعاني. اصبر اصبر. اكسيون. نعاودو c'est bon. Monsieur مغني، انت normalement chanteur معروف، الله يبارك. الله يبارك فيك خويا. انت normalement تغني الحوزي. لا لا، ما فهموكش على بالك الزين. ما غنيش حوزي هذا. وراه responsable هنا زين، انت responsable تبان gardien تاع prison يا خو، على بها اقسم بالله يا خو، ماكش filmé يا خو، شغلك خلعته تلفتها له، بصح انت responsable ما فهمتوش. انا gardien تاعك. بصح ما فهمتوش انت. ايه شغل هكذا، شغل هكذا انت فهمته. فاهم كلش، عندي خمس. ايه مسكين، ايه مسكين، بدا جديد مسكين يا خو، وقال لك انا بديت جديد la jeunesse منا عاون. يا خو هبلنا بزاف يا خو. لا ترع شو يدو في جيبو. déjà انت جابك، déjà انت جابك ما بالكش من فوق واش كان. قال لك دير interview تاع على الشروق. على الشروق. ايه انت تكون في مغنيه. mais انت ما فهمتوش، انت responsable. انت تكون في مغنيه، ما تكونش مغنيه. ما نكونش مغنيه. تغني حوزي. ما تغنيش. انا من Climat France، ما نغنيش حوزي، بصح ما يعرفش يا خو. كيفاش ما يعرفش؟ معليش كملوا l'émission هذه يا خويا، ناس تحطيت رجلك، انا نقطع رجلي، انا نقطع رجلي. علاش ديرنا هكذا زعما يا خو؟ لا غير عباك انت d'origine مكريزي يا خو، على بالك رجعت وترعد مسكين راح يبكي يا خو. انت ثانيك هذا ما انت responsable، فهموا ضرب الاول، قال ورقة، قال كاين ورقة يا خو، قال واش يهضر واش يقول باش الحالة تجوز bien انتيك وخلاص، مسكين يترعد صح. انا صح نبكي. لا غير نبكي. واش تبكي؟ معليش كي مول الخدمة نقصروا. فتقصر انا هضر معايا انا يا خو، تهضرش معاه مسكين هذا. لا لا هضر معايا انا، ما عندك يا خو، ما كاين والو. اسمع يا خو، الرزق على ربي، والله ماشي هكذا يا خو، ما كان ما في الموت. واش تبكي هذه حاجة؟ نكملوا معليش نكملوا، عاود نضرب، عاودوا. امين مختار. كيف اصبر اصبر. حبس يروح له الترعاد يا خو، راه قتلوا في الخلعة يا خو. خليتونا نعقل انتم باش نخدموا دوكا. استغفروا شهر. واش عندي؟ استغفر الله استغفر الله. واش حبيت ندير؟ Normalement ماشي هكذا يا خو، والله على بالك بلي انا جديد، على بالكم كاع بلي انا جديد. هذه شغل يا خو، واش كيف تقصر معاه؟ دوك نبدل لك العقلية. بصح يا خو لا، هذه حقره يا خو. خلينا نكملوا دوك، نكملوا، خلينا نكملوا دوك. بصح هذه حقره. ها؟ ما كاين والو. مسكين جانا ترعد يا خو، رجعوا هذا مكريد، هذا garde prison normalement يا خو، ماشي هذا puisque اي خاطر ها؟ قلت لي la deuxième fois. نقولها لك la deuxième مسكين سيده ويتا، نقول لك la deuxième la troisième ولا cinquième يا خو. انا gardien تاعها. خلاص دوكا انا جبت السيد علاش تشجع فيه دوكا؟ عباك باللي مهبول هذايا. كيف مهبول؟ هذا مريض. كيف مهبول جايبوه هنا في interview وشاد الحصة. اخو كادر مع واحد مريض. معليش نعاودوا يا خويا. اش راك دير سي انا جبنا باش نديروا له interview. هاك داير تعيط قدام السيد. يا خو روح ما غير بالعقل، لازم يتنفس يا خو، خليه يتنفس. كمل، ما تعاودش تولي من الاول، لا كمل. ما يقدرش يخدم هاد السيد، قلت لك جايبوا له هنا قتلوا بالخلعه يا خو، وين يقدر يخدم يا خو؟ اسمع، انا ماشي غير نخلع، انا انسان مريض من راسي خويا العزيز، قسما بالله العظيم. يا قسما بالله. دير هكذا؟ علاش راني ندير هكذا؟ علاش انت جبت؟ اصبر شوف، اصبر. شوف انا يا واش انا كاين؟ خديت راه خويا، وشنو خويا؟ ما تجبدش، علاش؟ معليش، خليه يكمل. بدينا نخدموا. ممنوع عليا. ممنوع عليك. خليني انا ندبر راسي، خليه يكمل، انا نتحمل المسؤوليه. شنو هذا اخو؟ استعمار ولا مش بيك يا اخو؟ بالكابوس تقول له كمل، وش بيك يا اخو؟ تكمل ولا ما تكملش؟ ما نكملش انا، ما نكملش انا. ما ديرش وجه. هي ما ريح، ما تخافش، هي علاه يا أخو، حرام عليك، على بالك ولا غير حرام عليك يا اخو. ما نجوش انا يا اخو، ما نجوش، هيا معايا، انا مانيش عارف. اصبر. انت ماشي غير انت راك على بالك، أنا جبت كابوس على سيد حطيتها له فيه وتشو، على بالك باللي على بالك واش معناتها؟ واش معناتها؟ انت انا ما هكا ترى ساعة صح مهبول إيه، باش درت انت وش بيك يا اخو؟ خلاص خلاص خلاص، ماشي مشكل، خلاص. والله غلط. بالك مريض يا اخو يتبع فيه، احنا نعرفوه. بصح مريض جايبينه يخدم هي. والله ما حق عليكم، حق ربي ما حق عليكم يا اخو. راك مخبي موراك. صح، كيف هو؟ يروح دوك، يروح، اصبر. وين ما يروحش، يريح معايا الداخل، ما يروحش، يريح معايا الداخل، والله ما يمسو. كيف احنا في البرد ويتداخل؟ اه والله انا غير ما ديرش، انا على بالك غير ما ديرش معايا هكذاك يا اخو، والله لا ما ديرش معايا هكذاك كاع، والله العظيم ما ديرش معايا كاع هكذاك يا اخو، ديرش معايا كاع هكذاك يا اخو، تاع حقار. ونزيد نقول لك انا شوف ما نجوش في هاد العفسة هذه اللي كنت ديروها، بصح انت والله غير حقار، اقسم بالله غير حقار، جبد في نقلقوا. الله يحضر، الله يستر. عباك رجعتني ترعد يا اخو، على بالك لا حقراك قتلونا يا قلت لك matériel ي ما خدمليش خدمتي، جاي انا 200 كيلومتر باش هذه. اي مسكين، قال لك يا جبدها جديد، هاو يبكي يا اخو، علاه يا اخو؟ تكون في مغنيه. صح هاو يبكي، هذه خبزه، هذه خبزه ياكل. ها حوزي. معليش غلط، كابوس. يا ودي نجبد له كلاشينكوف، هذا مش غير كابوس. خلاص معليش، خلاص خلاص. خلاص يا اخو، خلاص ما كاين والو، خلاص. علاه يا اخو؟ والله غير حقار انت يا اخو، اقسم بالله، والله غير انا وكان جيت منه، اقسم بالله انا وكان جيت منه والله غير ما خبزه هذه ما ناكلهاش يا اخو، والله ما ناكلها. انت حقار انت، كي قلت لك انت garde prison، garde prison، وهذه عباك normalement خلص عليها، جبد له كابوس، وانت راك معاه. انا معاه صاحبي وما نسمحش فيها انا. بصح عندي انتم انا ها عندي portable. ال portable تاعك باش تدافع على نفسك يا خو، جبدوا عليها مسكينه، علاه يا خويا الله يحفظك. خلاص يا اخو، خلاص. انا جاي خدام. من لداركم كمل. كيفاش آخر حلقة؟ بصح انا واش درت؟ فهموني واش درت، علاش كنت؟ خلاص راح، واسمك راح راح. خلاص يريح. مريح. خلاص. يا مشي اذن يا اخو، جايب لنا. راني ساكت، نكملوا خدمه. يا اخو تمتم، معليش روح ريح ليه، دوك يكمل هذه العفسة تاعو. لا خلينا خلينا. اختمها، خلينا نروح. معليش نكملوا، وانت اخدم مليح، اخدم مليح يا حباب. لو كما قالوا لي زعما لازم جوز ما بعد. خلاص نختموها ونروحوا. هذا ما كان. عطوا نخدموها ونروحوا. بصح كيف يكمل؟ انت راك واقف له. ثواني، خلاص هاو جاي منا، خلاص هاو جاي منا، ريح. باك. خلاص c'est bon، معليش ماشي مشكل. يا يونس خلينا نكملوا خدمه. خلاص خلاص، موتور هيا مختار. احكي له على l'émission. وين الموتور؟ وين الموتور؟ راك تشوف وين راهو يا اخو، وين الموتور؟ نكملوا ونروحوا. ايه كمل وروح يا اخو. الله يسترك يا اخو. كمل في دوره، ريح معايا الداخل، انا نوصلك يا اخو، نوصلك، انا مع صاحبي نوصلك. الله يسترك يا احنا نعزوك ونقادروك. الله يعيشك خو، الله يحفظك خو. وهاد l'émission تاعنا اللي جبناك ليها واسمها ستار طار، هاد l'émission اللي يجي عندنا يطير. تشوف هاد l'émission ان شاء الله في رمضان، هاد l'émission caméra cachée. شنو كابوس؟ هيا شكر بزاف ستار طار ويعطيكم الصحة، قتلتوني بالغلا غير قرابيل اخويا، يعطيكم الصحة اخويا العزيز، الله يحفظكم، الله يحفظكم، merci beaucoup. طار. اي صاي صاي. كان انا دير. Sorry. ايوا واش حبيت؟ déjà راني معنا، بصح علاش ديتي لهم دراهمهم؟ علاش؟ نشكرك يا رفيق مغني على الرجلة نتاعك، أما أنتم ما تنساوش غدوة. مع الفنانة الكبيرة ريم حقيقي في نفس الوقت وفي نفس القناة، قناتكم المفضلة شروق تيفي. كي جبدنا له البيا عن بالو la mafia وتبدلت العقلية، شفتوهش عنيا. كي جبدنا له البيا عن بالو la mafia وتبدلت.